سالو توس، السلام عليكم. دايما في إطار تحضيرات رمضان 2021. اليوم جبت لكم زوج وصفات شابين وسهلين اقتصاديين وبريزونطابل وبنان. واش تزيدوا اكثر من هكذا؟ فوالا دونك عندنا هاد الحلوى هذه معسلة لسهرات رمضان. سي ان نوفو موديل، جيسبر تعجبكم برك. وعندنا ان بلا كونسيستون تاني شباب بزاف، بريزونطابل ويشبع ويعني يليق في رمضان افيك اون سالاد دي فريت. يعني سي ان بلا كومبلي كونسيستون، يعني فريمون يشبع. فوالا هاولي كان درتو افيك دي فريت اي اون سالاد اي جو بونس كو يعجبكم، جيسبر بيان. فوالا دونك عندنا نبداو بالكاطو، الحلوى هذيك معسله. عندنا حبه بيض، قريصه ملح، مغرفه سكر. نخلطو كلش. دونك ان اوف، ان كويير ا سوب دو سكر، اون باسي دو سال. نزيدو مغرفه كبيره زبده بحراره المطبخ، اون كويير ا سوب دو بور غامولي. ميلونج لو تو، نخلطو كلش. خلطو غير بالفويه هكا باليد، ما با بزوان ديتيليزي لو باتور. نزيدو 2 مغارف البن، 2 كويير de petit lait. نغرفك نص كاس ماء، un demi verre d'eau avec de la fleur d'oranger. voilà نزلتلو l'extrait. نتوما ديروا نص كاس، خلطوا ما زهر وما نص كاس. عندنا مغرفه اميدون ونص مغرفه تاع قهوه لوفور شيميك. alors عندنا une cuillère de maïs en poudre et une demi cuillère à café de levure chimique. ونزيدو لا فارين بالعقل. on ajoute la farine peu à peu حتى نتحصلوا على هاد العجينه qu'on va partager en deux. نقسموها على زوج، وحده نخلوها بيضه، وحده نزيدو لها لو كاكاو. نديرو شويه ما باش يدخل، نغطوها ونخلوها تريح. نوجدو الشربات. عندنا كاس سكر، 2 كيسان ماء وليكستري دو فلور دورانجي، un verre de sucre, 2 verres d'eau et un peu d'extrait de fleur d'oranger et une tranche de citron. نخلوها تغلي، on laisse bouillir. quand elle commence à bouillir on la laisse 15 minutes et on éteint. donc نحطوها تغلي، وكي تبدا تغلي نحسبو 15 دقيقه ونطفو. نولو العجينه تاعنا نحلوها. دونك نحلو الاولى هذه ونزيدو لا دوزيام، نزيدو الاخرى، نزيدو الثانيه. ما تحلوهاش رقيقه بزاف، خلوها شويه خشينه باش تجي شابه الحبه وتشد لا. دونك قلت لكم تجي شابه الحبه وتشد لا فورم تاعها، كي تجي لا بات شويه خشينه مش رقيقه بزاف. فوالا دونك نسيو كيفاش نديرهم كيف مع بعض هكذا، نحطوهم فوق بعضهم ونبداو نقطعو دي كاري. على دي بتي كاري. نتوما كيما تحبوا تكبروهم، تحبوا تصغروهم، مي بور موا تو سكي بتي مينيون. درتهم شويه صغار انايا، تقدروا تكبروهم اكثر من هكذا. سي دي كاري. فوالا هكذا on les fait de cette façon. ندير شحال من حبه باش تشوفوا سهله. هايليك فوالا هكذا حتى نكونوا كامل لا كونتيتي تاعنا. écris ton prénom et Gigi te fait spécialement pour toi un gros bisou. فوالا نحطو مقله، بليتو مقله كسرونه صغيره بتيت مارميت، نديرو فيها الزيت، تكون يعني بزاف الزيت. كي تسخن مليح نقصو لها ونحطو البتي كابا تاعنا يطيبو. فوالا الشربات تكون بارده، لو سيرو يفو كي سوا بيان فروا، ونحطو لي بتي كابا تاعنا. هذه هي فوالا. ونروحو لا غوسيت تاعنا، لو بلا كونسيستون. عندنا دي زو على حسب لا كونتيتي دو بيرسون.
عندنا البيض نديرو له فلفل كحل، بوافغ نوار، دي زو، بوافغ نوار، الملح، سل et du persil. Voilà, on mélange le tout avec une fourchette. نحطو مقلة une poêle نحطو فيها الزبدة والزيت، du beurre et un peu d'huile. نخلوها تسخن مليح، نفرغو لا مواتيي ديال لومليت في المقلة، نحطو النص تاع هذيك لومليت، نحطو فوقها خبز تورتيلا، نحطو الفرomage، نبداو بالفرomage، نحطو الفرomage، نزيدو سلامي، ونزيدو لو فرomage رابي شيدار ولا واش عندكم، لا غودا ولا نزيدو لا دوزيام كوش تاع الخبز تورتيلا بيان سور، بان تورتيلا، نزيدو الفرomage، لو سلامي، le fromage râpé, نزيدو نغطوها avec du pain tortilla. نزيدو une autre couche de fromage. C'est un autre fromage هذا au paprika un peu piquant. نزيدو سلامي، fromage râpé, un peu des œufs هذوك شويه بيض هذاك مضرب شويه برك باش نلصقو لا ديرنيير لو ديرنيي بان. فوالا نحطو لو بان تاعنا لو ديرنيي، فوالا نزيد نفرغو فوق كامل هذاك البيض اللي بقى هكا. فوالا سهله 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 مهله. نغطوها ونخلوها نخلوه يطيب، كي يبدا ينشف البيض هذا يبدا ينشف نقلبوها دون اسيت، نعاودو نرجعوها للمقله باش طيب على الجهه الاخرى. اون في كلكو اون بيك هكذا avec un couteau قبل ما نقلبوها، ومن بعد نقلبوها ونحطوها نرجعوها للمقله ونخلوها تزيد تحمر على الجهه الاخرى. فوالا وهذه هي الخبزه نتاعنا، دوك تشوفوا كيفاش جات مانيفيك. والبنه والله بنينه بيان سور تجيب لينا معمره فخوماج. فوالا هكذا اونوغا 8 مورسو وبيان شابين. شوفوا كيفاش يجوا، قلت لكم تزيدوا معاها غير دي فريت ولا اون سالاد وانتوما درتو فطور الله يحبوه كبار وصغار. جات شابه، شوفوا بريزونطابل ما فيها والو، سهله. وهذه هي، مشاهدكم في الجنه، بون ديغوستاسيون. فوالا ان شاء الله يكون عجبكم لي غوسيت تاع اليوم. وهادو لي كاطو لي بتي كاطو تاعنا معسلين، قبل ما افون لي سيرفير ندير لهم شويه عسل هكذا غير من الفوق باسكو فيهم الشربات ديجا. لهم شويه عسل وشويه جلجلان غران دو سيزام محمصين هادو، فولي فيغ غريي ليجيرمون. وهذه هي، وحنا جوزنا سهرتنا وفطرنا بيان وجوزنا سهرتنا. فوالا ان شاء الله برك يعجبكم لي غوسيت، وربي يقدرني باش نقدم لكم تو سكي بو اي بون. فوالا هذا هو الشعار تاع هذا العام. تو سكي بو اي بون.
فوالا هذه هي أنا زاو et mon ami Gigi. On vous fait un gros bisou.